السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ والتلميذات العشاق ديال النويطات خاص بالثانية بكالوريا. إذا اليوم غادي نشوفو تمرين آخر في خصوص الدرس ديال السرعة الحجمية للتفاعل. خلاص المعطيات ديال التمرين ديما كيف كتلقاوها تحت في لا ديسكريبسيون. دخل وتيليشارجي لي دوني ديال التمرين باش تبع معايا. إذا قال لك ندخل في كأس حجما، غتلقاو باللغة الفرنسية واللغة العربية. إذا ندخل في كأس حجما V1 كتساوي 40 مليلتر من محلول مائي لبروكسو ثنائي كبريتات البوتاسيوم دوكا بلس S2O8 2 موان. ذي التركيز C1. نضيف عند اللحظة T0 عاوتاني حجما آخر V2 ديال 60 مليلتر من محلول مائي ليودور البوتاسيوم K بلس زائد I موان. ذي التركيز C2 كتساوي 0.15 أس ناقص 1 مول باغ لتر. مزيان. قال لك نتتبع تطور التفاعل الحاصل بين الأيونات S2O8 2 موان والأيونات I موان بقياس المواصلة للمحلول خلال الزمن. يمثل المنحنى أسفل تغيرات المواصلة للمحلول بدلالة الزمن. أنا غنحاول نرسم لكم تجربة باش ناخذوا واحد الفكرة معينة. ضروري ما انك تحمل المعطيات ديال التمرين باش تتبع معايا. غتلقى بلا لونغ اغاب وغتلقى بلا لونغ فرونسيز. تبع معايا عافاك الله يجازيك بخير وركز معايا الله يجازيك بخير هنا مزيان. اذا عندنا لا سوليسيون الاولى اللي هي عندها لا كونسونطراسيون ديال C1 و V1 مزيان، ولا لا سوليسيون الثانيه عندها لا كونسونطراسيون سي ديالها ولا الفوليوم ديالها هي V2. شنو داروا لهاد لي دو سوليسيون؟ شنو داروا لهم؟ خلطوهم. رد معايا البال. دونك فاش درت انا لو ميلونج عندي هنايا لي زيون تاع كا بلس بالنسبه لا سوليسيون نيميرو 1، وعندي لي زيون تاع العنصر الثاني اللي هو الاس دو او 8 2 موان. صافي. عاوتاني بالنسبه لا سوليسيون الثانيه عندي لي زيون ديالها مزيان. حنايا هاد لي كا بلس هادو كيتسموا دي زيون سبيكتاتور، غير متفرجين ما كيدخلوليش في التفاعل. حنا غنبداو بلا كيسيون نيميرو 1. تبع معايا الله يجازيك بخير لحقاش غادي نشوفوا دي تروك اللي جدادين. صافي مزيان. اذا نازل العربيه ونازل البيو. تبع معايا. اذا قال لي اكتب نصفي معادلتين مؤكسد مختزل للمزدوجتين هاد جوج. نازل البيو. اكريغ لي دو دومي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون لي دو كوبل. عندي هذا وعندي هذا، وهنا بغيت تركز معايا مزيان وتجبدوا ديالك تيبغيو يخرجوا من بلاصتهم. ركز معايا الله يجازيك بخير. نبداو بالكوبل الاول. مزيان. دابا هاد الكوبل الاول غادي نشرح شي شويه انصاف ديال المعادله باش تبان معايا. هاد الكوبل هذا ركز معايا. ممكن يعطيني ليكواسيون الاولى وممكن يعطيني ايكواسيون الثانيه. ممكن يعطيني نصف معادله الاول وممكن يعطيني نصف معادله الثاني. كيفاش زعما هاد القضيه تاع نصف معادله الاول ونصف معادله الثاني؟ ساهل. ركز معايا. دابا انا هاد الاي دو هذا ممكن يكون عندك في المتفاعلات، والاي موان ممكن يكون عندك في النواتج. هذه ليكواسيون الاولى اللي ممكن تكون. اذا هاد الكوبل ممكن يعطيني يعني جوج لي زيكواسيون. شكون هي ليكواسيون الثانيه ممكن يعطيني؟ هي انه يكون عندك الاي موان في المتفاعلات والاي دو يكون عندك في النواتج. وعاد موراها شنو كدير؟ كتمشي توازن بلا زالكترون. دابا ركز معايا الله يجازيك بخير. دابا كل مزدوجه ممكن تعطيني جوج ديال لي دومي رياكسيون. شنو هو دابا لا سيف اللي تعقل عليهم؟ انا شكون اللي غنعزل هذه ولا هذه؟ دابا في اي تمرين كتكون غير وحده، ما يمكنش نكتبهم بجوج. في اي تمرين كنكتب غير وحده فيهم. شكون اللي كيقولها ليا؟ اللي كيقولها ليا هو التفاعل اللي كيكون عندك. شكون اللي كيكون عندك فيه في المتفاعلات؟ بحال دابا الا جينا لهنايا شكون اللي كيتفاعل ليا؟ واش كيتفاعل ليا انا فاش كنكب؟ واش كيتفاعل ليا الاي دو هو اللي كيكون عندك في المتفاعلات في الرياكتيف؟ لا. شكون اللي كيتفاعل لك؟ كيتفاعل لك الاي موان. وبالتالي انا شنو كنمشي ندير؟ كنحيد الفوقانيه، كنحتفظ غير بهذه فقط. علاش؟ لحقاش الاي موان هو اللي عندك في المتفاعلات. كون كان عندك الاي دو هو اللي في المتفاعلات تخلي الفوقانيه. صافي. ودابا انا غادي نجي غنمسح هادشي كامل وغادي نصاوب للاستاذ. غادي نبداو بالاولى. غادي نجي نكتب له بتغماض العينين. غادي نكتب له الاي موان كيعطيني الاي دو. علاش قلنا العكس غير صحيح؟ علاش؟ لحقاش العكس غير صحيح لحقاش الاي موان هو اللي عندك في المتفاعلات، هو اللي غيتفاعل لك. مزيان. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ دابا غادي نوازن. شحال عندي هنا ديال اليودور؟ عندي واحد. شحال عندي هنا ديال الذرات ديال اليودور؟ عندي جوج. اذا غنضرب هنايا في جوج ومن موراها بما انه عندي التفاعل نتاع اكس اختزال باش كنوازنو. ساهل. دابا هادشي راه ولا من المسلمات. كنوازنو ديما بلي زالكترون. انا غادي نزيد شحنه سالبه. بمعنى هاد الكفه هادي شحال فيها من شحنه سالبه؟ فيها جوج ديال الشحن السالبه. فيها هاد الكفه هادي فيها جوج ديال الشحن السالبه.
وهاد الكفه شحال فيها من شحنه سالبه؟ فيها صفر. دابا انا فاش غادي نبغي نزيد السالب، واش غنزيد في هاد البلاصه هادي غتولي هاد البلاصه عامره بالسالب؟ لا. اذا قلت لكم ان ولا قرينا المعادله تاع عكس الاختزال ديما كنوازن بلا زالكترون، كنوازن بالشحن قلنا السالبه اللي هما لي زالكترون. اذا من البديهي باش نجي هنايا وغادي نضيف شحال من شحنه سالبه، غادي نضيف جوج ديال لي زالكترون، جوج شحن سالب. علاش؟ باش انه توقع ليا الموازنه. هنا عندي ناقص جوج ديال الشحن، هنايا عندي فاش ضفت لي زالكترون غادي يوليو عندك حتى هما ناقص جوج. تفاهمنا؟ دابا بالنسبه للتحتانيه راه نهبطوا لتحت، راه نهبطوا للمزدوجه الثانيه. اذا نفس الطريقه هذه ممكن تعطيني جوج الانصاف، سواء غادي يكون هذا في لي رياكتيف وهذا في لي برودوي، او لا سواء غادي يكون هذا في لي برودوي وهذا في لي رياكتيف. ولكن انا شكون اللي كنحط في المتفاعلات؟ واش هذا ولا هذا؟ ما يمكنلكش شي عالم يقول لك اشنو تحط ديما، لا. شكون اللي كيقولها لك؟ هو المعطيات ديال التمرين. انا غادي نرجع للتمرين ونبرر كاع بيناتي مزيان، غادي نلقى باللي راه عندي اس دو او 8 هو اللي كيتفاعل. اذا عباد الله غادي فاش غادي نجي نصاوب نصف المعادله نتاع هاد المزدوجه هذه، من البديهي باش غادي نجي نحط انا هاد عمي هو اللي كنحطو في المتفاعلات. غادي نكتب اس دو او 8 بحال هاد الشكل دو موان كيعطيني بتغمض العينين اس او 4 دو موان. من موراها دابا غنبدا نوازن العدد ديال الذرات مزيان. شحال عندي هنا ديال الكبريت؟ جوج. شحال عندي هنايا؟ وحده. شحال عندي هنا ديال الاكسجين؟ 8. شحال عندي هنايا؟ 4. اذا من البديهي باش تجي غادي تقول لي ضرب هذه بشحال؟ في جوج، باش يولي عندك هنايا جوج ديال لي سوفر، جوج سوفر، والاكسجين هنا عندي 8، جوج في 4 هي 8. مزيان. دابا اش غندوزو؟ دابا غندوزو للشحن. شوف معايا شحال من شحنه عندي هنايا سالبه، شحال من شحنه سالبه هنايا. هنا عندي مكتوبه جوج موان، ما مضروبه ليا هنا في والو. اذا هاد البلاصه عندي فيها ناقص جوج. غادي نجي لهاد هنايا، شحال عندنا من شحنه سالبه؟ جوج. فاش غنضربوها في جوج شحال يعطيني هي ناقص 4. وبالتالي دابا انا فاش غادي نبغي نزيد نعرم لي زالكترون، واش لي زالكترون نحطهم هنايا ولا نحطهم هنايا؟ ديما لي زالكترون كنحطوهم في البلاصه اللي فيها الشحن السالبه قليله، اذا دابا انا هاد البلاصه هادي غادي نزيد فيها جوج ديال لي زالكترون باش يوليو كيساويو 4. اذا فاش غادي نجي ندير بحال هاد الشكل، وغادي نزيد زائد جوج ديال لي زالكترون بحال هكا، وغادي نكون تمكنت بانني نصاوب الانصاف ديال المعادله ديالنا. تفاهمنا مزيان؟ ندوزو للسؤال الموالي. اذا موراها قال لك نكتبوا المعادله الحاصله، استنتج المعادله الحاصله. سهله. اذا المعادله الحاصله كنجي لجوج ديال الانصاف، كنجي الانصاف ديالنا وكنجمع المتفاعلات مع المتفاعلات والنواتج مع النواتج. غير كاينه واحد الكونديسيون اللي خصك تركز عليها، كاين واحد الشرط اللي خصك تركز عليه. شنو هو؟ اذا ما يمكن لي نجمع، ما يمكن لي ندير بحال هذا الشكل هذا. قلنا كنجمع المتفاعلات مع المتفاعلات والنواتج مع النواتج، يعني غنكتب جوج اي موان زائد هذا العالم هذا زائد عاوتاني ندير لي فلاش، عاوتاني نكتب اي 2 زائد هذا العجب هذا. مزيان. ولكن كاين واحد الشرط. شنو الشرط اللي كاين؟ هو العدد نتاع الالكترونات اللي كاين في نصف المعادله الاول خصو يكون كيساوي لي عدد الالكترونات اللي كيساوي لي في المعادله الثانيه. اذا هنا شحال عندي؟ جوج الكترونات. شحال عندي هنايا؟ جوج الكترونات. اذا ممكن ندير هذه العمليه هذه. كل ما كانوش كيتساواو خصني نساويهم. كيفاش كندير نساويهم؟ كنضرب العدد نتاع مثلا نفترضوا مثلا عندك هنايا 3 مثلا، نفترضوا شنو غادي نجي ندير؟ هذا الرقم جوج هذا ديال نفس المعادله الاول غنضربوه في المعادله الثانيه. جوج نضربوه في هذا الشيء كامل، غنضرب جوج في هذا ونضرب جوج هنايا ونضرب جوج في هذا، يعني غيولي عندك هنايا جوج اس دو او 8 غيعطيك هنايا زائد 6 الكترون وغيعطيك هنايا 4 ديال اس او 4 دو موان. مزيان. دابا سالينا مع الفوقانيه ضربنا العدد ديالها لتحت، عاوتاني نفس الشيء غنديرو للتحتانيه. هاد الثلاثه هذا غنضربوه في الفوق، غنديرو بحال هذا الشكل وغنضرب، يعني غيعطيك 6 اي موان ويعطيك هنايا 3 اي 2 ويعطيك هنا 6 تاع لي زالكترون، وهكا غادي يكون العدد تاع لي زالكترون متساوي. غير هو حنايا في هاد الحاله هادي ما عندناش حنا مختلفين لي زالكترون. اذا شنو غنمشي ندير؟ انا غادي نمشي نجمع عادي جدا. اذا ليكواسيون بينوني غتكون عندك جوج اي موان ها هي زائد غادي دابا ساليت هنايا من لي رياكتيف ديال لا بروميير دومي رياكسيون. اذا شنو غنمشي ندير؟ غنهبط لتحت زائد اس 2 او 8 دو موان. مزيان. غندير الفلاش ديالنا، غادي نمشي عاوتاني عندي الاي 2 ها هو. شنو غنجمع معاها؟ غنجمع معاها زائد جوج اس او 4 دو موان بحال هذا الشكل. اذا عندي هذه هي تسمى ليكواسيون بينو. غادي نكتبها الفوق باش نكملوا ليكزارسيس لحقاش غنديروا الجدول الوصفي ديالنا. اذا نشوفوا لا كيسيون سيفونت شنو هي.
مزيان. اذا لا كيسيون الثانيه مهمه جدا وبغيتك تسمعني مزيان لحقاش غتحتاجها بواحد الشكل رهيب، وانا متاكد بلي غتحط لك ان شاء الله في الامتحان. انا متاكد. ركز معايا الله يجازيك بخير، ركز معايا لحقاش هذا كتاهلنا للمواصله، كتاهلني كل ما يخص بالمواصله. وقلاش ودينات وسمعني اش كنقول. جا طرح عليك السؤال، مشيتي مع عليك ما بين الامتحان ولقيتي هذا السؤال هذا، قال لك اوجد تعبير تراكيز الايونات المتواجده في المحلول عند اللحظه تي بدلاله معطيات التمرين. هاد عند اللحظه تي شدها بحال اللي كتشد بحال الشده ديال العمى في الظلمه. الناس ديال البيو قال لك trouver les expressions des concentrations des ions qui se trouvent dans la solution à l'instant T. à l'instant T مهمه هاد الكلمه هادي، مهمه جدا مهمه جدا. كون شي كلمه اكثر من جدا كنقولها en fonction des données de l'exercice. ركز معايا نتايا، هاد عند اللحظه تي اش كيقصدك بها؟ واش كيقصدك بها اللحظه البدئيه؟ لا، ما كيقصدليش بها اللحظه البدئيه. ديك هنا كنت شرحت لكم اش كنقصدوا عند اللحظه تي. يعني هي المرحله البينيه، يعني بدا لك التفاعل في الوسط ديال التفاعل، ماشي الحاله النهائيه وماشي الحاله البدئيه. باش تفهمني مزيان انا نسولك انا واحد السؤال باش تفهمني. دابا ما طلبش منك هنايا عند اللحظه تي، طلب منك حنا نفترضوا عند اللحظه تي كتساوي زيرو، طلب منك عند اللحظه تي كتساوي زيرو. مزيان. شكون هما الايونات عندك في المحلول؟ غتقول لي هذه هي المعادله. واخا عندي هذا الايون هذا عند اللحظه تي كتساوي زيرو. اش كتعني عند اللحظه تي كتساوي زيرو؟ كتعني يلا غيبدا لك التفاعل، يلا عندك يلا هذا المولاي هذا وعندك عمي بجوج بيهم ياك. واخا يعني حسب كاين اللي غادي يجي يركز على المعادله، سمعني مزيان. كاين اللي غادي يجي يركز على المعادله، غادي يقول لي عندي الاي موان وعندي هذا العنصر هذا، غادي نقول له مزيان اذا عندي التركيز ديال عندي التركيز ديال هذا. واخا دابا طلبت منك عند اللحظه تي، عند اللحظه تي شنو غيكون عندك؟ غادي يكون عندك التركيز ديال هذا ويكون عندك التركيز ديال هذا، وغادي يكونوا بانوا لك وهذا ايون ماشي ايون، الا هذا ما كنهضروش عليه، وغادي يكون بان لك هذا العنصر جديد. شحال غيولي عندك من ايون هنايا عند اللحظه تي؟ غادي يكون عندك واحد جوج ثلاثه. مزيان. وانا متاكد كل التاكد باللي شحال ديال التلاميذ اللي غادي ينساو واحد الايون. شكون هو الايون اللي غادي ينساو؟ غادي ينساو الايون تاع الكاب بلس، غادي ينساو الايون تاع الكاب بلس. اذا دابا فيكسي معايا الامور ديالك من الاول. حنايا فاش كبينا هذا المحلول على هذا المحلول، هاد لي زيون تاع الكاب بلس راهم كاينين في المحلول ولكن ما كيتفاعلوش. يعني دابا نرجعوا نشرحوا لا كيسيون من الاول. دابا كون طلب منك كاع عند تي كتساوي صفر، شكون هما الايونات اللي عندك؟ غتقول لي عندي الايون تاع اي موان. مزيان. وغتقول عندي الايون تاع اس 2 او 2 موان. هادي فين؟ هادي كاع عند تي كتساوي صفر. هذا واش غندخلوه؟ ما غاديش ندخلوه لحقاش باقي ما سكونش في تي كتساوي صفر، باقي ما سكونش. اذا هاد جوج هما اللي كيبانوا ليا. وعندك تنسى التركيز ديال الكا بلس، عندك تنسى التركيز ديال الكا بلس حتى هو، لحقاش حتى هو راه كاين في اللحظه البدئيه، حتى هو راه كاين، غير هو ما كيدخلكش في التفاعل، ما كيتفاعلش مع شي واحد هنايا، هو كيكون في هاد البلاصه هادي وكيكون في هاد البلاصه. مزيان. دابا طلبت منك عند اللحظه تي بحال هذا كاستيون هادي، اذا شنو لي زيون اللي كاينين هنايا؟ غتقول لي عندي التركيز ديال اي موان عند اللحظه تي، هادي عند اللحظه تي كتساوي صفر، غتقول لي عند اللحظه تي كتخالف الصفر كبر من الصفر، وغتقول لي عندي اس 2 او 8 2 موان عند اللحظه تي، وغتقول لي عندي التركيز ديال كا بلس عند اللحظه تي، وغتقول لي عندي التركيز ديال اس او 4 2 موان عند اللحظه تي. دابا ركز معايا مزيان الله يجازيك بخير. دابا خصك تفرق ما بين تي كتساوي صفر وما بين تي. دونك دابا شنو هي لاصيص اللي كاينه هنايا؟ اول حاجه خصك تعقل عليها فاش كيطلب منك عند اللحظه تي، يعني هي اثناء التفاعل. في اللحظه البدئيه كيكون عندك الا هاد الجوج، اذا اثناء التفاعل يعني الوسط. صافي مزيان. الحاجه الثانيه هو انك ما تنساش لي زيون اللي ما كيدخلوش في التفاعل، عندك تنسى لي زيون اللي ما كيدخلوش في التفاعل بحال الشكل تاع الكاب بلس. اذا دابا حنا شحال ايون غادي نحسبوا التركيز ديالو؟ 4 تاع لي زيون، هذا وهذا وهذا وهذا. يعني دابا نشوفوا كي غادي نصاوبوهم اعتمادا على الجدول الوصفي. ضروري فاش كنبغي نصاوب هاد التراكيز هادو كنجبدهم من الجدول الوصفي. تبع معايا مزيان الله يجازيك بخير. اذا غادي نبدا، اذا تي كتساوي صفر، عند تي كتساوي صفر عندي هنايا سي فوا في، سي 1 فوا في 1، حيت عندي العنصر قلنا لا غتكون سي 2 فوا في 2، يعني عنده لا كونسونطراسيون ديال هي سي 2 و في 2. مزيان. هذا عنده سي 1 فوا في 1، هذا عنده 0 وهذا 0 باقي ما سكونش. دونك هنايا عندي سي 2 فوا في 2 ناقص اكس، غنكتب ناقص اكس، لا شحال غنكتب ناقص 2 اكس، ناقص 2 اكس. هنايا سي 1 فوا في 1 ناقص اكس. غادي نشرح لكم الجبر الوسطي كيفاش كنصاوبوه.
هنا عندي اكس وهنا عندي 2 اكس.